إذا السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بالجميع على قناتكم التعليمية بيت النجاح للفيزياء والكيمياء والرياضيات. إذا موضوع الحصة هو خاص بالرياضيات المستوى الثالث إعدادي عبر قناة بيت النجاح، طبعا للاستعداد للامتحان الجهوي. إذا الموضوع ديالنا في الرياضيات سوف ينصب حول معادلة مستقيم. إذا سوف نقوم إن شاء الله بتحديد معادلة مستقيم يمر من نقطتين مختلفتين. إذا كخاصية يعني أن مهما يكون عندي نقطتين مختلفتين، إذا لكل A و B نقطتين مختلفتين في المستوى فإنه يمر مستقيم وحيد. إذا إلا عندي جوج نقاط مختلفين راه مستقيم وحيد الذي يمر. إذا من نقطتين مختلفتين مثلا A ذات الإحداثيات XA YA و B XB YB يمر مستقيم وحيد. معادلته المختصرة تكتب على الشكل Y تساوي، إذا مستقيم AB معادلته المختصرة تكتب على شكل Y تساوي M ضارب X زائد P. إذا هذه تسمى معادلته المختصرة، بحيث M يسمى المعامل الموجه ولا الميل، بحيث M يسمى المعامل الموجه وكذلك يسمى الميل. الآن كيف نحدد هذه القيمة ديال الميل؟ انطلاقا من إحداثيات ديال A و B. إذا هذا M هذا معامل موجه، القيمة ديالو تساوي التغير دلتا Y على دلتا X، يعني دلتا التغير على مستوى Y مقسم على التغير على مستوى X. إذا غناخد A و B، إذا هي دلتا Y يعني Y B ناقص Y A، Y B ناقص Y A مقسم على، إذا سبقت ب B غنسبق ب X B ناقص X A. إلا قلبتهم ما عنديش مشكل، يمكن نسبق A ما عنديش مشكل، يمكن أن تكتبها كذلك حتى اللي سبقهم ما عنده مشكل. سبق مثلا Y، إذا غيسبق Y A ناقص Y B. إذا باش بديت هنا ندير هنا، إذا هنا X A ناقص X B وغادي يكونوا نفس القيمتين فهما متساويين. ممتاز. الآن مستقيم يمر من نقطتين مختلفتين، معادلته المختصرة تكتب على هذا الشكل Y تساوي M X زائد B. P يسمى المعامل الموجه ولا الميل، يمكن تحديده دلتا Y على دلتا X. نعطيو مثال حدد المعادلة المختصرة، حدد المعادلة المختصرة للمستقيم AB بين قوسين، بحيث A إذا أنا نعطيها 1 2 و B نعطيوها 2 5. إذا الحل
إذا بالنسبة للحل، إذا النقطتين فهما مختلفتين، لأن واحد يخالف اثنان واثنان يخالف ثلاثة، يعني إكس أ يخالف إكس بي. إذا لدينا إكس أ يخالف إكس بي، وكذلك إكس إيكغيك أ يخالف إيكغيك بي. إذا مادام هادو مختلفين فإن معادلة المستقيم تكتب على الشكل. إذا معادلة المستقيم أ بي بالرموز تكتب على هذا الشكل: إيكغيك تساوي إم ضارب إكس زائد بي. لنحدد إم. إذا قلنا بأن إم هي دلتا إكس على دلتا إيكغيك على دلتا إكس. إذا هي إكس بي عفوا إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ مقسمة على إكس بي ناقص إكس أ تساوي. ومن الأحسن ديال الأقواس بين قوسين. إذا إكس إيكغيك يتفادى ديال الإشارة ديال الناقص. إذا إيكغيك بي هو شحال؟ إيكغيك بي هو 5 ناقص إيكغيك أ اللي هو 2 مقسم على إكس بي اللي هو 2 ناقص إكس أ اللي هو 1 يساوي 5 ناقص 2 هو 3 مقسم على 2 ناقص 1 هو 1 يساوي 3. إذا إم يساوي 3 ومنه المعادلة غتكتب على هذا الشكل: إيكغيك يساوي إم غادي نكتبوه هو 3 إكس زائد بي. شكون اللي بقى لينا؟ غنبقى لينا بي. لنحدد بي. إذا باش نحددو بي يكفي ناخد نقطة إما أ ولا بي اللي بغيتي. خذ أ ولا بي تنتمي للمستقيم أ بي، وإذا الإحداثيات ديالها غادي تعوضها. إذا ناخد مثلا أ تنتمي إلى لدينا أ تنتمي للمستقيم أ بي. إذا الإحداثيات ديالها كتحقق لنا المعادلة، ومنه إذا هنا إيكغيك أ تساوي 3 إكس أ زائد بي. إذا ومنه عندي إيكغيك تساوي 3 إكس زائد بي. مادام هذه كتنتمي للمستقيم يمكن نعوضها: إيكغيك أ تساوي 3 إكس أ زائد بي. غنخدمو على هاد المعادلة الأخيرة. إذا 3 إيكغيك أ شحال هي إيكغيك أ هي 2. إذا 2 تساوي 3 ضرب إكس أ اللي هي 1 زائد بي اللي كنقلبو عليها. إذا 2 تساوي 3 في 1 هي 3 زائد بي. نديو هذا الطرف الآخر، يعني يتغير الإشارة ديالو بيولي 2. إذا زائد 3 بتولي ناقص 3 تساوي بي، و 2 ناقص 3 هي 1 هو ناقص 1. إذا بي يساوي ناقص 1، ومنه بي يساوي ناقص 1. إذا الآن حددنا بي وحددنا
إم المعامل الموجه، ومنه معادلة المستقيم المختصرة هي كالتالي. وبالتالي معادلة المستقيم AB هي Y تساوي إم لقيناها هي 3 إكس، و بي هي -1، إذا ناقص 1. إذا المعادلة المختصرة لهذا المستقيم هي Y يساوي 3 إكس ناقص 1. الآن ننتقل إلى الأوضاع ديال المستقيمين. إذا أوضاع المستقيمين يعني واش متقاطعين ولا متعامدين ولا متوازيين. إذا الفقرة الأخرى أوضاع المستقيمين. إذا نأخذ هنا في هذه الحالة غادي ناخذ المستقيمين. إذا دلتا و إذا ليكن دلتا ودلتا بريم مستقيمين في المستوى، بحيث دلتا عنده معادلة ودلتا بريم عنده معادلة. بحيث دلتا المعادلة ديالو هي إكغيك تساوي إم إكس زائد بي، ودلتا بريم هي إكغيك تساوي إم بريم إكس زائد بي بريم. إذا كان إم يساوي إم بريم، ما هو الاستنتاج؟ فإن دلتا ودلتا بريم كيفهما؟ فهما متوازيين. إذا كانوا لهما نفس الميل فهما متوازيين. الحالة الأخرى إذا كان جداؤهما إم ضارب إم بريم يساوي -1، فإن المستقيمين دلتا ودلتا بريم كيفهما؟ فهما متعامدين. إذا إذا كان عندي التساوي في الميلين فهما متوازيين، وإذا كانوا الجداء ديال الميلين ديالهما أو المعامل الموجه يساوي -1 فهما يعني متعامدين. مثال: إذا ليكون دلتا بريم مستقيمين، دلتا ودلتا بريم مستقيمين في المستوى، بحيث دلتا ودلتا بريم، إذا دلتا ودلتا بريم، إذا إكغيك يساوي ناقص 2 إكس زائد 5، ودلتا بريم هو 2 إكس زائد إكغيك ناقص 7 يساوي 0. إذا لاحظ معي بالنسبة لدلتا بريم، إذا بالنسبة إلى الحل، بالنسبة لدلتا بالنسبة لدلتا
لدلتا فهو سهل يعني. فإن إم معامل موجه يساوي ناقص 2، فإن إم بريم يساوي إم يساوي ناقص 2. علاش؟ لأن عندنا إكغيك يساوي ناقص 2 إكس زائد 5. لا مشكل، إذا المعامل الموجي هو ناقص 2. لكن بالنسبة لدلتا بريم هنا الأمر يختلف، يجب تحويل هذه المعادلة إلى معادلة مختصرة، لأن ما عنديش إكغيك يساوي. لكن إذا عندي هي 2 إكس زائد إكغيك ناقص 7 تساوي 0. إذا باش نكتبها بالشكل المختصر خص يكون إكغيك في طرف، وبالتالي إكغيك يساوي، إذا هذا خصني ندير الطرف الآخر والآخر ندير الطرف الآخر. إذا هذا اللي مشى للطرف غيغير الإشارة يولي ناقص 2 إكس، وناقص 7 تمشي لهنا تولي زائد 7. إذا الآن حصلنا على المعادلة المختصرة للمستقيم اللي هو دلتا بريم. إذا المعامل الموجه ديالو هو ناقص 2. إذا إم بريم اللي هو المعامل الموجه ديال دلتا بريم يساوي ناقص 2، ومنه ناقص 2 يعني إم يساوي إم بريم. إذا المستقيم دلتا ودلتا بريم فهما متوازيين. إذا دلتا ودلتا بريم فهما متوازيين. ننتقل الآن إلى مثال آخر. مثال نأخذ المستقيم إكغيك يساوي دلتا، نأخذ دي إكغيك يساوي ودي بريم إكغيك يساوي هنا 3 إكس زائد 1، وهنا ناقص 1 على 3 إكس زائد مثلا 2. إذا بالنسبة لدي اللي هو إكغيك يساوي 3 إكس زائد 1، إم يساوي كم؟ إم يساوي 3. إذا المعامل لأن الكتابة مختصرة. أما بالنسبة دي بريم اللي إكغيك يساوي ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 3 إكس زائد 2، عندنا إم بريم يساوي ناقص 1 على 3 ومنه جداء إم ضارب إم بريم يساوي 3 ضارب 1 على 3، و3 ضارب 1 على 3 نختزل ب3 ويبقى لي يساوي ضارب ناقص 1 على 3 يساوي ناقص 1، ومنه إم ضارب جداء الميلي يساوي ناقص 1. إذا دلتا دي مع دي بريم كيف هما متعاملين. إذا نكتفي بهذا القدر، وسنواصل البقية إن شاء الله في الحلقات القادمة بإذن الله. والسلام عليكم.